السلام عليكم، ازي حضراتكم؟ عاملين ايه؟ فيديو جديد مع بعض وسلسلة جديدة مع بعض من سلسلة ازاي تشطب شقتك، ولكن في سلسلة خاصة، حاجة كده تبقى كلها فيديوهات طويلة فيها معلومات شوية دقيقة، أدلة هندسية وعلمية. سلسلة زي ما حضراتكم شفتوا بعنوان ما تقلدش الأجانب. طب ليه ما نقلدش الأجانب؟ ببساطة يا جماعة إن زي ما بيقولوا يعني كل واحد له دماغ كل ثقافة تختلف، كل عادات وتقاليد تختلف. الديزاين عند الأجانب غير عندنا، خاصة في الانتريور ديزاين. يعني في انتريور ديزاينرز عالميين بيعملوا حاجات بناء على معايير وأسس وحاجات مدروسة، دول تمام. إنما احنا بنتكلم على فيديوهات أو صور احنا بنجيبها من بنترست أو من أي مكان، ومش عارفين أصلا إيه مصدرها. فممكن أي حد بيشخبط يقوم عامل ديزاين ويقوم رافعه. في ظروف خاصة، في ثقافات مختلفة. يعني تلاقي ستايل الديزاين في الهند مثلا، بيحبوا الموضوع كولرفول جدا، الالوان بقى تلاقي احمر واصفر وموف ومش عارف ايه، وهم بالنسبه لهم ده واو، ده الترند يا جماعه بالنسبه لهم. فهو المناسب عندهم كده، بس ممكن مش مناسب عندنا. حتى طبيعه العماره عندهم غير كمان عندنا. عندك مثلا في اليابان عندهم السفرة، معظم اليابانيين تراديشنال بقى وكده بيبقى في الأرض، السفرة في الأرض، القعدة في الأرض، وباب الشقة بيفتح لبره. هو الديزاين عندهم كده، ستايل كده. صح غلط ده ممكن نتناقش فيه مع بعض، ولكن أنا بتكلم على الدول المختلفة. تلاقي مثلا في شرق آسيا البيوت عندهم صاج وخشب هي الطبيعة هناك كده، الحالة المادية كده. فالديزاين بالتالي بتاع البيوت برضه بيبقى كده. هنلاقي في أمريكا مثلا ناس الحاجات عندهم بسيطة، العفش بسيط، عمليين أكتر، بيهتموا باللي موجود عندهم. يعني تلاقي مثلا عندهم في المطابخ مثلا كاونتر توب، ممكن يعملوا سيراميك وبتاع أي حاجة عادي، يعني مش شرط جرانيت أو حاجة. بس مش معنى كده إنه عشان أمريكا بتعمل تبقى أمريكا صح، لا. في حاجة اسمها عقل ربنا ميزنا بيه، خاصة يعني احنا كعرب لنا تاريخ، لنا حضارة، خاصة كمصريين. احنا في مجال الهندسة بالذات إبداع السنين زي ما بيقولوا. يعني احنا العمارة كلها والهندسة كلها اللي محيرة العالم من 7000 سنة لغاية دلوقتي. فعيب علينا حتى ان احنا نقلد غيرنا واحنا سابقينهم اصلا. يعني اذا كان اجدادنا سابقينهم لغايه دلوقتي، فاحنا هنيجي هنقلد ناس لسه ما لحقتش اجدادنا؟ لا يا جماعه، لازم يكون عندنا شخصيتنا، لازم شغلنا والديزاين واحنا بنعمل يكون متناسب مع حياتنا، مع بيئتنا، مع عاداتنا، مع تقاليدنا، مع ديننا. العوامل اللي ذكرتها دي مهمة جدا، لأن في السلسلة هنلاقي حاجات واحنا بنتكلم مسؤولة عن الحاجة. فمش كل حاجة نشوفها نقلدها، مش كل حاجة الأجانب بيعملوها صح. في حاجات كتير بيعملوها لأن ده المتاح، في حاجات بيعملوها لأن الخامات اللي عندنا كده، هي دي الماتيريال الموجودة في المنطقة اللي احنا فيها. فعشان كده أنا آخد منهم المناسب. يعني مثلا ممكن ناخد من الأجانب البساطة في العفش. موضوع النيش بتاعنا ده التحفة الأسطورية اللي نفسي تتلغى. فربنا يبارك في حضراتكم، سلسلة مهمة وفيها حاجات كتير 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 بنقع فيها. نخلي بالنا إيه الصح من الأجانب، ناخده ننفذه اللي بيناسب عاداتنا وتقاليدنا وحياتنا وظروفنا ومادياتنا وكل حاجة. ما يجيش الإنسان يكون مادياته بسيطة ويشوف مثلا حد عامل قصر في حاجة في مكان فلاني، فعايز يعمل بقى الديزاين بتاع الأوضة الجناح الملكي عنده. يعني مش كده. فعشان كده يا جماعة بلاش نقلد الأجانب، بقى لك شخصيتك المستقلة،
كمهندس كديزاينر، زي ما اتكلمت قبل كده في فيديو كنت عامله على البحر، مش عارف ممكن تشوفه في الفيديوز. كنت عامل أخطاء التصميم وأخطاء الديزاين اللي بنقع فيها، فكنت ذاكر فيها الحاجات دي طبعا. مش كل حاجة نقلدها كترند، مش كل حاجة نفتح بنترست. نفسي كديزاينرز كانتيريور ديزاينرز في مصر خاصة الوطن العربي عامة، هي في البنترست، ونفكر شغل عايز أفكار جديدة. أنا كمهندس عايز أنفذ حاجات جديدة، فين الأفكار الجديدة اللي موجودة؟ مش لاقي كرياتيفيتي خالص. يمكن من أكتر الناس بصراحة اللي أنا باحب أسمع لهم وأشوف شغلهم في الوطن العربي المهندسين اللبنانيين، ما شاء الله. باحس عندهم sense، عندهم رؤية، عندهم design، عندهم لمسة. فإحنا في مصر أقويا جدًا على فكرة على مستوى العالم، مش على مستوى الوطن العربي بس، من أقوى الناس في مجال التنفيذ. ولكن التنفيذ كويس وجميل، بس عايزين جديد إيه؟ إحنا عايزين العالم كله يرجع يقول إيه اللي في مصر جديد. مش عايزين نكون تابع، عايزين نكون إحنا مصدر الإبداع في العالم. فيا ريت تساعدوني في الموضوع ده، وشوف أفكار وشوف ديزاين. أنا بافرح لما أشوف حد منزّل فكرة جديدة وكده. ف صدقوني يا جماعة والله، يعني أنا عن تجربة وتعاون مع الأجانب، وأنا في جروبس الinterior designers على مستوى العالم، فأجانب من كل جنسيات العالم. والله وأنا بالنسبة للمهندسين أو الinterior designers، أنا بني آدم متوسط جدًا، شايف نفسي يعني مش، بالعكس أنا يعني أنا أصلًا زي ما حضراتكم عارفين أنا مهندس مدني، وبادرس وباجتهد وكل يوم باتعلم عشان أعمل upgrade لنفسي. فبالاقي باقول لهم حلول على مشاكل، في ناس بتخش تسأل على حاجات وباقول لهم حلول، باحس إن في واو! إيه ده! والموضوع طبيعي جدًا، يعني اللي هو حتى لو فني، لو راجل formal، لو صنايعي أو كده ممكن مرّت عليه وعملها كذا مرّة. ف فما نستقلش بنفسنا، ما نستقلش بالمواهب اللي عندنا، بالأفكار اللي عندنا. إحنا مش أقل من الأجانب في حاجة عشان نقلدهم، بالعكس إحنا عايزين نوصل لمرحلة إن إحنا اللي نعلّم الأجانب، والأجانب يقولوا إيه الجديد في مصر. إن شاء الله مع بعض في السلسلة هنشوف حاجات كتير، أخطاء بنقع فيها ومنتشرة للأسف وبنقلدهم فيها، فنشوف نعالجها إزاي، وإحنا عايزين نشوف إيه الصح بقى إحنا من عندنا. إن شاء الله السلسلة تعجب حضراتكم، ويا ريت تشيروها مع حبايبكم وأصحابكم، ونعرف مع بعض إيه الجديد. ربنا يوفق حضراتكم إن شاء الله في الخير، ويملى بيوتكم خير وبركة إن شاء الله. مع سلسلتنا الأساسية زي تشطب شقتك، هو سلسلة صغيرة كده حلوة، خليك شغال. السلام عليكم.